اهلين وسهلين بنور العين. اهلين وسهلين بنور العين. نحط موز بالخلاط مو مشان شي، مشان صحتك. بنحط موز بالخلاط مو مشان شي، مشان صحتك. جوز. جوز. ولوز. لوز. فستق حلبي. فستق حلبي. وبندق. بندق. اجو مشان يزبط حلاسه. اجو مشان يزبط حلاسه. بنحط العسل مشان يكمل الغزل. نحط العسل مشان يكمل الغزل. بنحط ال Red Bull وساوي حركة ال explore. حط ال Red Bull سوي حركة explore. حط الثلج مشان تبورد. حط الثلج مشان تبورد. بسم الله يا كريم. بسم الله يا كريم. لك هذا المشروب اللي بينهدى للمحبوب مو مشان شيء، مشان صحته. المشروب اللي بينهدى للمحبوب مو مشان شيء، مشان صحته. نقطع ال lime. نقطع ال lime. نقطع كمان الكيوي. نقطع كمان الكيوي. نعصر الكيوي بالخلاط. نعصر الكيوي بالخلاط. بسم الله يا كريم. هلا بنعصر ال lime بهذا الشكل. بسم الله يا كريم. نعصر المي بهذا الشكل. رشة ملح. ورشة ملح. وشوية سكر، ما تكتروا، مو مشان شيء، مشان صحتكم. شوية سكر، ما تكتروا، مو مشان شيء، مشان صحتكم. بنخففها بشوية مي. نخففها بشوية مي. خلط يا حباب. خلط يا حباب. ثلج مبشور. ثلج مانو مبشور. بعد ما صفينا العصير بننزله بهذا الشكل. شوف على هالمنظر، الله الله الله. ما صفينا العصير ننزله بهالشكل. شوفوا على هالمنظر، الله الله الله. هلا بنستلم العصير هيك وبنقول بسم الله يا كريم. وهلا بنستلم العصير هيك وبنقول بسم الله يا كريم. الله الله. مين منكم بيتذكر هي العروسة يا غوالي؟ مين منكم بيتذكر هالعروسة يا غوالي؟ منجيب رغيف خبز فلقة واحدة بس. نجيب رغيف خبز فلقة واحدة بس. كبيرة من السمن العربي الغنم، بنسمي بلا. نجيب معلقة من السمن العربي البلدي. وبنحطها هيك مو الغنم. ونحطها هيك مو مشان شيء، مشان صحتك يا غالي. مشان شيء، مشان صحتك يا غالي. الله يرحمك يا ستي، شو كنت تكتري لي هالسكرات. الله يرحمك يا ستو، شو كان تكتري له هالسكرات. هلا بنلف عروستنا بكل رقة وحنية. بنلف عروستنا بكل رقة وحنية. بهيك بيكون عملنا عروسة أيام زمان. شوفوا على هالمنظر، بسم الله ما شاء الله. وهلا عملنا عروسة أيام زمان، بنقول بسم الله ما شاء الله. الله، بنقول بسم الله يا كريم وبندوق بسم الله. ايه مية جوز الهند بتطش القلب. ايه مية جوز الهند بتطش القلب. كريم. إيه بسم الله يا كريم. هلا من كل عقلك عم تستنى محسب رح اسوي لك وصفة، بس عم بشرب شوية مية جوز الهند. بربك خلاص. طيب سووا اشتراك بالقناة. جربوا جوز الهند كثير طيبين. lime وبنبدا نبشره بهذا الشكل. وبنجيب ال lime ونبدا نبشره بهذا الشكل. وهلا بنقيم قشر الليمون مثل ما انتم شايفين. هلا بنشيل قشر الليمون وبنحطهم بالزبديه هون. نحط فوقه كمية من السكر. كمية سكر. اول ما حطينا المي بتلاحظوا انه اللون الاخضر بدا يطلع. المي بدا اللون يتفاعل ولا. هلا بعد ما عصرنا الليمون وال lime، هلا شو نحط عليهم؟ شوية ماء زهر. هلا بعد ما حطينا الليمون وال lime بنحط المي زهر. تعطي نكهة جبارة. تعطي نكهة جبارة. هلا بنجيب الليمون وبنكته. الليمون ونبلش نكته مشان شي، مشان صحتكم يا غوالي. بجيب المصفاية هيك، يصير لازم يطلع صافي. المصفاية هيك. حضيف عليه المي هيك. رح نضيف عليه المي. جميلة ولا أروع من هيك يا. صار معنا صافي وجميلة. بيكون سوينا أحلى ليموناضة. هيك بيكون سوينا أحلى ليموناضة مشان صحتكم يا غوالي. الله أكبر، الله أكبر. بنجيب شوية ثلج وبنحطهم بالخلاط. بنجيب شوية ثلج وبنحطهم بالخلاط. شوية مانجا مفرجة. المانجا الطازة المصرية، عيدي عن جارنا ب 8 دولار. بتمنى من المصورة يشوفوا لنا قديش حقه. هلا بنحط الموز والفراولة. ننزل الموز، فراولة. بنجيب عصير الأناناس هيك وبنحطه فوق. بنجيب عصير الأناناس هيك ونحطه مع الفراولة. نحط الحليب المكثف المحلى. وهيك نحط الحليب المكثف المحلى. نخلط بأقوى ما عنا. خلوط يا حباب. بنجيب كاسة. وبنسكبه هيك، مو مشان شي، مشان صحتكم يا غوالي. هيك مو مشان شي، مشان صحتك يا غوالي. نجيب الكريمة، نجيب القشطة هيك ونحطها هون. هلا مو باقي الا ال final touch. من هلا مو باقي الا ال final touch. نجيب شوية فستق حلبي، الحلبي هيك شوية هيك. بسم الله يا كريم. يا عيوني، هي بتسرسح سرسح. يا عيوني، هيدي بتسرسح الساعة 9.